لقد كان لكم في رسول الله أسوة حسنة لمن كان يرجو الله واليوم الآخر. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. في هذه الحلقة سنرى بإذن الله غزوة أحد عند حطيم الكعبة المعظم، أمر أبي دجانة وأمر أبي عامر الفاسق، فابقوا معنا. غزوة أحد. وكان من حديث أحد كما حدثني محمد بن مسلم الزهري ومحمد بن يحيى بن حبان وعاصم بن عمر بن قتادة والحسين بن عبد الرحمن بن عمر بن سعد بن معاذ وغيرهم من علمائنا، كلهم قد حدث بعض الحديث عن يوم أحد، وقد اجتمع حديثهم كله فيما سقت من هذا الحديث عن يوم أحد قالوا أو من قال ومنهم: لما أصيب يوم بدر من كفار قريش أصحاب القليل ورجع فلهم إلى مكة، ورجع أبو سفيان بن حرب بعيره، مشى عبد الله بن أبي ربيعة وعكرمة بن أبي جهل وصفوان بن أمية في رجال من قريش ممن أصيب آباؤهم وأبناؤهم وإخوانهم يوم بدر، فكلموا أبا سفيان بن حرب ومن كانت له في تلك العير من قريش تجارة، فقالوا: يا معشر قريش، إن محمدا وسركم وقتل خياركم، فأعينونا بهذا المال على حربه، فلعلنا ندرك منه ثأرنا بمن أصاب منا. ففعلوا. قال ابن إسحاق: ففيهم كما ذكر لي بعض أهل العلم أنزل الله تعالى: إن الذين كفروا ينفقون أموالهم ليصدوا عن سبيل الله فسينفقونها ثم تكون عليهم حسرة ثم يغلبون والذين كفروا إلى جهنم يحشرون. فاجتمعت قريش لحرب رسول الله صلى الله عليه وسلم حين فعل ذلك أبو سفيان بن حرب وأصحاب العير بأحابيشها ومن أطاعها من قبائل كنانة وأهل تهامة. وكان أبو عزة عمرو بن عبد الله الجمحي قد من عليه رسول الله صلى الله عليه وسلم يوم بدر، وكان فقيرا ذا عيال وحاجة، وكان في الأسارى فقال: إني فقير ذو عيال وحاجة وقد عرفتها، فمن علي صلى الله عليه وسلم. فمن علي رسول الله صلى الله عليه وسلم، فقال له صفوان بن أمية: يا أبا عزة، إنك امرؤ شاعر، فأعنا بلسانك فاخرج معنا. فقال: إن محمدا قد من علي فلا أريد أن أظاهر عليه. قال: بلى، فأعنا بنفسك، فلك الله علي إن رجعت أن أغنيك، وإن أصبت أن أجعل بناتك مع بناتي يصيبهن ما أصابهن من عسر ويسر. فخرج أبو عزة في تهامة ويدعو بني كنانة ويقول: إيها بني عبد منات الرزام، أنتم حماة وأبوكم حامي، لا تعدوني نصركم بعد العام، لا تسلموني لا يحل إسلامي. وخرج مسافع بن عبد مناف بن وهب بن حذافة بن جمح إلى بني مالك بن كنانة يحرضهم ويدعوهم إلى حرب رسول الله صلى الله عليه وسلم، فقال: يا مال مال الحسب المقدم، أنشد ذا القربى وذا التذمم، من كان ذا رحم ومن لم يرحم، الحلف وسط البلد المحرم. عند حطيم الكعبة المعظم. ودعا جبير بن مطعم غلاما له حبشيا يقال له وحشي يقذف بحربة له قذف الحبشة قل ما يخطئ بها، فقال له: اخرج مع الناس، فإن أنت قتلت حمزة عم محمد بعمه طعيمة بن عدي فأنت عتيق. قال: فخرجت قريش بحدها وجدها وحديدها وأحابيشها ومن تابعها من بني كنانة وأهل تهامة، وخرجوا معهم بالظعن التماس الحفيظة وأن لا يفروا. فخرج أبو سفيان بن حرب وهو قائد الناس بهند بنت عتبة، وخرج عكرمة بن أبي جهل بأم حكيم بنت الحارث بن هشام بن المغيرة، وخرج الحارث بن هشام بن المغيرة بفاطمة بنت الوليد بن المغيرة، وخرج صفوان بن أمية ببرزة بنت مسعود بن عمرو بن عمير الثقفية وهي أم عبد الله بن صفوان بن أمية. قال ابن هشام: ويقال رقية. قال ابن إسحاق: وخرج عمرو بن العاص بريطة بنت منبه بن الحجاج وهي أم عبد الله بن عمرو، وخرج طلحة بن أبي طلحة وأبو طلحة عبد الله بن عبد العزى بن عثمان بن عبد الدار بسلافة بنت سعد بن شهيد الأنصارية وهي أم بني طلحة مسافع والجلاس وكلاب، قتلوا يومئذ هم وأبوهم. وخرجت خناس بنت مالك بن المضرب إحدى نساء بني مالك بن حسن مع ابنها أبي عزيز بن عمير
وهي أم مصعب بن عمير. وخرجت عمرة بنت علقمة إحدى نساء بني الحارث بن عبد مناف بن كنانة. وكانت هند بنت عتبة كلما مرت بوحشي أو مر بها قالت: ويها أبا دسمة اشفي واستشفي. وكان وحشي يكنى أبا دسمة. فأقبلوا حتى نزلوا بعينين بجبل ببطن السبخة من قناة على شفير الوادي مقابل المدينة. قال: فلما سمع بهم رسول الله صلى الله عليه وسلم والمسلمون قد نزلوا حيث نزلوا، قال رسول الله صلى الله عليه وسلم للمسلمين: إني قد رأيت والله خيرا، رأيت بقرا تذبح، ورأيت في ذباب سيفي ثلما، ورأيت أني أدخلت يدي في درع حصينة فأولتها المدينة. وهذا الحديث ذكره ابن كثير في بداية والنهاية وفي سيرته، والطبري في تاريخه، وابن سيد الناس في عيون الأثر، وابن حبان في سيرته. قال ابن هشام: وحدثني بعض أهل العلم أن رسول الله صلى الله عليه وسلم قال: رأيت بقرا لي تذبح. قال: فأما البقرة فهي ناس من أصحابي يقتلون، وأما الثلم الذي رأيت في ذباب سيفي فهو رجل من أهل بيتي يقتل. وهذا الحديث ذكره أبو الفتح بن سيد الناس في عيون الأثر. قال ابن إسحاق: فإن رأيتم أن تقيموا بالمدينة وتدعوهم حيث نزلوا، فإن أقاموا بشر مقام، وإنهم دخلوا علينا قاتلناهم فيها. وكان رأي عبد الله بن أبي بن سلول مع رأي رسول الله صلى الله عليه وسلم يرى رأيه في ذلك وأن لا يخرج إليهم، وكان رسول الله صلى الله عليه وسلم يكره الخروج. فقال رجال من المسلمين ممن أكرمه الله بالشهادة يوم أحد وغيره ممن كان فاته بدر: يا رسول الله، خرج بنا إلى أعدائنا لا يرون أن جبنا عنهم وضعفنا. فقال عبد الله بن أبي بن سلول: يا رسول الله، أقم بالمدينة لا تخرج إليه، فوالله ما خرجنا منها إلى عدو لنا قط إلا أصاب منا، ولا دخل علينا إلا أصبنا منه، فدعهم يا رسول الله، فإن أقاموا بشر محبس، وإن دخلوا قاتلهم الرجال في وجههم، ورماهم النساء والصبيان بالحجارة من فوقهم، وإن رجعوا خائبين كما جاءوا. فلم يزل الناس برسول الله صلى الله عليه وسلم الذين كان من أمرهم حب لقاء القوم، حتى دخل رسول الله صلى الله عليه وسلم بيته فلبس لأمته، وذلك يوم الجمعة حين فرغ من الصلاة. وقد مات في ذلك اليوم رجل من الأنصار يقال له مالك بن عمرو أحد بني النجار، فصلى عليه رسول الله صلى الله عليه وسلم، ثم خرج عليه، وقد ندم الناس وقالوا: استكرهنا رسول الله صلى الله عليه وسلم ولم يكن لنا ذلك. فلما خرج عليهم رسول الله صلى الله عليه وسلم قالوا: يا رسول الله، استكرهناك ولم يكن ذلك لنا، فإن شئت فاقعد صلى الله عليك. فقال رسول الله صلى الله عليه وسلم: ما ينبغي للنبي إذا لبس لأمته أن يضعها حتى يقاتل. فخرج رسول الله صلى الله عليه وسلم في 1000 من أصحابه. وهذا الحديث انظر صحيح البخاري والمنتقى لابن الجارود. قال ابن هشام: واستعمل ابن أم مكتوم على الصلاة بالناس. قال ابن إسحاق: حتى إذا كانوا بالشوط بين المدينة وأحد انخذل عنه عبد الله بن أبي بن سلول بثلث الناس، وقال: أطاعهم وعصاني، ما ندري على ما نقتل أنفسنا هاهنا أيها الناس. فرجع بمن اتبعوا من قومه من أهل النفاق والريب، واتبعه عبد الله بن عمرو بن حرام أخو بني سلمة يقول: يا قوم، أذكركم الله ألا تخذلوا قومكم ونبيكم عندما حضر من عدوكم. فقالوا: لو نعلم أنكم تقاتلون لما أسلمناكم، ولكننا لا نرى أنه يكون قتال. قال: فلما استعصوا عليه وأبوا إلا الانصراف عنه قال: أبعدكم الله أعداء الله، فسيغني الله عنكم نبيه. قال ابن هشام: وذكر غير زياد عن محمد بن إسحاق عن الزهري أن الأنصار يوم أحد قالوا لرسول الله صلى الله عليه وسلم: يا رسول الله، ألا نستعين بحلفائنا من يهود؟ فقال: لا حاجة لنا فيهم. قال زياد: حدثني محمد بن إسحاق قال: ومدى رسول الله صلى الله عليه وسلم حتى سلك في حرة بني حارثة، فذب فرسه بذنبه، فأصاب كلاب سيف فاستله. قال ابن هشام: ويقال كلاب سيف. قال ابن إسحاق: فقال رسول الله صلى الله عليه وسلم، وكان يحب الفعل ولا يعتاف لصاحب السيف: شم سيفك فإني أرى السيوف ستسل اليوم. ثم قال رسول الله صلى الله عليه وسلم لأصحابه: من رجل يخرج بنا على القوم من كثب، أي من قرب، من طريق لا يمر بنا عليهم. فقال أبو خيثمة أخو بني حارثة بن الحارث: أنا يا رسول الله.
فنفذ به في حرس بني حارثة وبين أموالهم حتى سلك في مال لمربع بن قعيضي، وكان رجلا منافقا ضرير البصر. فلما سمع حس رسول الله صلى الله عليه وسلم ومن معه من المسلمين قام يحثي في وجههم التراب ويقول: إن كنت رسول الله فإني لا أحل لك أن تدخل حائطي. وهذا الحديث ذكره ابن كثير في البداية والنهاية وفي سيرته، والطبري في تاريخه، وابن سيد الناس في عيون الأثر. وقد ذكر لي أنه أخذ حفنة من تراب في يده ثم قال: والله لو أعلم أني لا أصيب بها غيرك يا محمد لضربت بها وجهك. فابتدره القوم ليقتلوه، فقال رسول الله صلى الله عليه وسلم: لا تقتلوه، فهذا الأعمى أعمى القلب أعمى البصر. وهذا الحديث ذكره ابن كثير في سيرته وابن سيد الناس في عيون الأثر. وقد بدر إليه سعد بن زيد أخو بني عبد الأشل قبل نهي رسول الله صلى الله عليه وسلم عنه، فضربه بالقوس في رأسه فشجه. قال: ومضى رسول الله صلى الله عليه وسلم حتى نزل الشعب من أحد في عدوة الوادي إلى الجبل، فجعل ظهره وعسكره إلى أحد وقال: لا يقاتلن أحد منكم حتى نأمره بالقتال. وقد سرحت قريش الظهر والكراع في زروع كانت بالسمغة من قناة للمسلمين. فقال رجل من الأنصار حين نهى رسول الله صلى الله عليه وسلم عن القتال: أترعى زروع بني قيلة ولما نضارب؟ وتعبى رسول الله صلى الله عليه وسلم للقتال وهو في 700 رجل. وأمر على الرماة عبد الله بن جبير أخا بني مع عمرو بن عوف، وهو معلم يومئذ بثياب بيض، والرماة 50 رجلا. فقال: انضح الخيل عنا بالنبل، لا يأسونا من خلفنا، إن كانت لنا أو علينا فاثبت مكانك لا نؤتين من قبلك. وهذا الحديث ذكره ابن كثير في البداية والنهاية وفي سيرته وابن سيد الناس في عيون الأثر. وظهر رسول الله صلى الله عليه وسلم بين درعين ودفع اللواء إلى مصعب بن عمير أخي بني عبد الدار. قال ابن هشام: وأجاز رسول الله صلى الله عليه وسلم يومئذ سمرة بن جندب الفزاري ورافع بن خديج أخي بني حارثة، وهما ابنا 15 سنة، وكان قد ردهما. فقيل له: يا رسول الله إن رافعا رامي، فأجازه. فلما أجاز رافعا قيل له: يا رسول الله فإن سمرة يسرع رافعا، فأجازه. ورد رسول الله صلى الله عليه وسلم أسامة بن زيد وعبد الله بن عمر بن الخطاب وزيد بن ثابت أحد بني مالك بن النجار، والبراء بن عازب أحد بني حارثة، وعمرو بن حزم أحد بني مالك بن النجار، وأسيد بن ظهير أحد بني حارثة. ثم أجازهم يوم الخندق وهم أبناء 15 سنة. قال ابن إسحاق: وتعبأت قريش وهم 3000 رجل ومعهم 100 فارس قد جنبوها، فجعلوا على ميمنة الخيل خالد بن الوليد وعلى ميسرتها عكرمة بن أبي جهل. أمر أبي دجانة. وقال رسول الله صلى الله عليه وسلم: من يأخذ هذا السيف بحقه؟ فقام إليه رجال فأمسكه عنهم حتى قام إليه أبو دجانة سماك بن خرشة أخو بني ساعدة، فقال: وما حقه يا رسول الله؟ قال: أن تضرب به العدو حتى ينحني. قال: أنا آخذه يا رسول الله بحقه. فأعطاه إياه. وكان أبو دجانة رجلا شجاعا يختال عند الحرب إذا كانت، وكان إذا أعلم بعصابة له حمراء فاعتصب به علم الناس أنه سيقاتل. فلما أخذ السيف من يد رسول الله صلى الله عليه وسلم أخرج عصابته تلك فعصب بها رأسه وجعل يتبختر بين الصفين. قال ابن إسحاق: حدثني جعفر بن عبد الله بن أسلم مولى عمر بن الخطاب عن رجل من الأنصار من بني سلمة قال رسول الله صلى الله عليه وسلم حين رأى أبا دجانة يتبختر: إنها لمشية يبغضها الله إلا في مثل هذا الموطن. أمر أبي عامر الفاسق. قال ابن إسحاق: وحدثني عاصم بن عمر بن قتادة أن أبا عامر عبد عمرو بن صيفي بن مالك بن النعمان أحد بني ضبيعة، وقد كان خرج حين خرج إلى مكة مباعدا لرسول الله صلى الله عليه وسلم معه 50 غلاما من الأوس. وبعض الناس كان يقول كانوا 15 رجلا. وكان يعد قريشا أن لو قد لقي قومه لم يختلف عليه منهم رجلان. فلما التقى الناس كان أول من لقيهم أبو عامر في الأحابيش وعبدان أهل مكة، فنادى: يا معشر الأوس أنا أبو عامر. قالوا: فلا أنعم الله بك عينا يا فاسق. وكان أبو عامر يسمى في الجاهلية الراهب، فسماه رسول الله صلى الله عليه وسلم الفاسق. فلما سمع ردهم عليه قال: أصاب قومي بعدي شر. ثم قاتلهم قتالا شديدا ثم رادخهم بالحجارة.
قال ابن إسحاق: وقد قال أبو سفيان لأصحاب اللواء من بني عبد الدار يحرضهم بذلك على القتال: يا بني عبد الدار، إنكم قد وليتم لواءنا يوم بدر فأصابنا ما قد رأيتم، وإنما يؤتى الناس من قبل رايتهم إذا زالت زالوا، فإما أن تكفون لواءنا وإما أن تخلوا بيننا وبينه فنكفيكم. فهموا به وتوعدوه وقالوا: نحن نسلم إليك لواءنا، ستعلم غدا إذا التقينا كيف نصنع. وذلك ما أراد أبو سفيان. تحرض هند والنسوة معها. هذا ما سنراه في الحلقة القادمة بإذن الله. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. لقد كان لكم في رسول الله أسوة حسنة لمن كان يرجو الله واليوم الآخر